اهلا بيكم يا شباب. اوبو A1K خيار مثالي في الفئه الاقتصاديه فئه ال $100. شاشه اتش دي بلس بمقاس 6.1 بوصه وبطاريه داخليه بسعه 4000 ملي امبير مع ذاكره 32 ورامات 2 مع واجهه اوبو الشهيره الكار او اس الجيل السادس الخاصه بتليفونات اوبو وريلمي. التليفون ده يعتبر مسكته تعتبر مش كبيره في الايد، 6.1 بوصه بالنسبه للشاشه يعتبر يعني حجم مثالي جدا، خصوصا الناس اللي هتستخدمه بايد واحده يعتبر شيء مناسب ومثالي ومناسب جدا للاستخدامات اليوميه، سوشيال ميديا ومكالمات وما الى ذلك. ظهر الموبايل مصنع من خامة البوليكربونات مع تصميم تقليدي تماما بدون أي انعكاسات، أنتنة الشبكات والواي فاي والجي بي اس مدمجة على الظهر مع إطار مطاطي لحماية القطع دي ضد أي تسرب محتمل للرطوبة. وطبعا يعني الطريقة دي تعتبر طريقة مش مثالية في تثبيت القطع دي وموصلات الشبكة، يعني لو حصل تسرب على القطع دي للأملاح والرطوبة أو ما إلى ذلك هيحصل تآكل، بالتالي الشبكات هتبقى ضعيفة في الموبايل. ده إطار معدني لحماية عدسة الكاميرا الخلفية، والتصميم الداخلي متوافق تماما مع معظم الإصدارات في الفئة الاقتصادية والمتوسطة لغاية 6-7000 جنيه، بنفس رصة المكونات الإلكترونية مع عدم وجود مستشعر بصمة، وده يعتبر مقبول في الفئة السعرية فئة $100 أو فئة 1800 جنيه مصري. هنا المذر بورد بنفس أفكار التصميم والتصنيع المعتادة من خطوط إنتاج أوبو مع انتشار قطع النحاس لتبريد المعالج، هو طبعا معالج من ميديا تك هيليو بي 22، ونفس العزل الراقي للقطع المسؤولة عن توصيل المكونات مع المذر بورد، يعني تعتبر نفس الفلسفة اللي تبنتها أوبو وريلمي في عزل المكونات في كل الفئات تقريبا، وده اللي بنحب نأكد عليه إن الفئة الاقتصادية في شركة أوبو مش أقل من الفئات التانية والفئات المتوسطة، زي مؤخرا ما شفنا في الرينو 2 اف اللي ب 6000 جنيه. الموبايل هنا بيدعم مستشعر التقارب مسؤول عن قفل الشاشة أثناء المكالمات، ولكن بدون لايت سنسور. مستشعر مسؤول عن ضبط سطوع تلقائي للشاشة طبقا لظروف الإضاءة المحيطة، دي طبعا نقطة تعتبر مش سلبية بالمقارنة مع سعر الموبايل. وطبعا في نقطة سلبية أساسية، هو بدون مايك إضافي لعزل الضوضاء أثناء المكالمات أو أثناء تسجيل الصوت، ودي تعتبر نقطة سلبية، خصوصا إن الموبايل موجه للاستخدامات الأساسية زي المكالمات وما إلى ذلك. وده هيكل معدني قوي جدا بسبيكة الألمنيوم، ودي تعتبر نقطة تميز في الموبايل بصفة عامة، يعني مفيش تنازلات في خامات التصنيع الأساسية وفي بنى الموبايل، خصوصا إن الشاشة كمان عليها طبقة حماية غير الجيل التالت، تعتبر شيء كويس جدا، خصوصا مع وجود كابلات التوصيل كمان تحت البطارية، وده شيء يعتبر مثالي في التصميم لأنه بيمنع فرصة تضرر الكابلات دي مع احتمالية انتفاخ البطارية مستقبلا أو بعد 2-3 من الاستخدام. دي البوردة المساعدة موجودة بشكل منفصل تماما عن المذر بورد، وبالتالي تعتبر نقطة مميزة أثناء الصيانة، خصوصا إنها شايلة أجزاء مهمة في الموبايل زي مدخل الشحن الاحتمال يعني يتعرض للضرر، وكلنا عارفين طبعا إن المدخل ده يعني نوعيته يعني مش عملية قوي مع الاستخدام لفترة طويلة، هو من نوع مايكرو اس بي، طبعا موجود المايك ومدخل لاند فري. الاجزاء دي يعتبر عليها عزل مطاطي، ويعتبر اجزاء جيده جدا في المجمل. وكمان القطعه الالكترونيه الموجوده على البورده المساعده السفليه والمذر بورد عليها تعتبر عليها اكريليك او عليها عزل تعتبر كويس جدا جدا. ده سبيكر وحيد مدعوم بقطعه اسفنجيه لملء الفراغ المحيط بالسماعه، وبالتالي اداء ممتاز وصوت نقي وجميل في المجمل، والصوت يعتبر جيد جدا. والتجربه الصوتيه عامه سواء السبيكر الخارجي او المايك او صوت المكالمات تعتبر جيده جدا ومفيش اي مشاكل معاك، باستثناء العيب اللي ذكرناه هو عدم وجود مايك اضافي لعزل الضوضاء اثناء الاستخدام. نقطة أخيرة، البطارية بسعة 4000 ملي أمبير مثبتة بطريقة ممتازة على الهيكل المعدني الداخلي، وسهل تغييرها واستبدالها بدون أي ضرر محتمل لفني الصيانة. دي لقطات لحركة العدسة الخاصة بالكاميرا الخلفية 8 ميجا بكسل، وتعتبر عدسة جيدة جدا وأدائها مقبول جدا، وكمان السيلفي بدقة 5 ميجا بكسل تعتبر أدائها مقبول ومناسب لفئة $100. أرجو تشتركوا في القناة ولايك الفيديو، وإلى اللقاء.